السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الأكارم الأفاضل، روى الإمام البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. تصور أن الصدق يهدي إلى البر، والبر هو كل أنواع الخير وكل ألوان الخير، وهذا البر إذا هديت إليه هديت إلى الجنة إن شاء الله تبارك وتعالى. إذن ملخص الكلام: إذا كنت صادقا وكتبت من الصادقين هديت إلى طريق الجنة إن شاء الله تبارك وتعالى، لأن الصدق يهديك إلى البر، أي إلى الخير بجميع ألوانه وأنواعه. وإن الكذب عياذا بالله يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. هل ترضى لنفسك أن تكتب عند الله كذابا؟ أقول لحضراتكم أيها الأكارم الأفاضل: ما أبشع الكذب وما أفظع الكذب. الكذب يفتت المجتمعات، فكم من إنسان ضاعت سمعته كذبا وزورا وبهتانا وافتراء عليه، وكم من امرأة طلقت بسبب الكذب، وكم من بيت خرب بسبب الكذب، وكم من إنسان فصل من وظيفته وعمله بسبب أنه افتري عليه كذبا، وكم من عائلة تفتتت بسبب الكذب وما يحدثه من فظائع في العوائل والمجتمعات. فاحذروا الكذب، احذروا الكذب، واحذروا أن تصاحبوا الكذابين الذين يكذبون أكثر مما يتنفسون، وما أكثرهم والله في هذا الزمان. نسأل الله العفو والعافية. إذن الكذب عاقبته وخيمة، وأثره فظيع جدا في المجتمع، أثره فظيع، إذ أنه يفتت المجتمعات ويحكم عليها بالهلاك والدمار. فكونوا من الصادقين، كن صادقا مع ربك في توبتك، كن صادقا مع نفسك في مبادئك وقيمك وما تحمله من قيم ومبادئ، كن صادقا مع الآخرين فلا تكذب عليهم ولا توقع بينهم ولا تفتري، كن صادقا معهم، تصل إن شاء الله تبارك وتعالى إلى البر بجميع أنواعه وصوره. أسأل الله تعالى أن يجعلنا من الصادقين، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.